رمضانكم مشاهدينا، مرحبا بكم في برنامجكم نتاك. هذا البرنامج اللي كل اسبوع يقوم باخذكم في جولة في مواقع التواصل الاجتماعي والانترنت. نبداو باول ركن في برنامجنا Social Zoom. أغلب المنشورات على مواقع التواصل الاجتماعي هذا الأسبوع هي رمضانية، منها التحسيسية ومنها الفكاهية. التحسيسية مثلا كانت هاشتاغ رمضان يجمعنا، هاشتاغ رمضان ليس للأكل والشرب فقط، وغيرها من المنشورات. أما الفكاهية في الجزائر مثلا المنشور اللي كان أكثر تداولا هو هاشتاغ تقدر تجوز رمضان بلا. هي في الأصل هاشتاغ تقدر تجوز رمضان بلا حمود بوعلام، ولكن هذا العام كانت الإبداعات كثيرة. فمثلا تقدر تجوز رمضان بلا باب الحارة، تقدر تجوز رمضان بلا كوكاكولا، تقدر تجوز رمضان بلا دلاع، تقدر تجوز رمضان بلا ما يغلبك، ولا تقدر تجوز رمضان بلا connexion، تقدر تجوز رمضان بلا caméra cachée، وغيرها من المنشورات الفكاهية. وكانت أيضا اللي طغت على الفيسبوك ومواقع التواصل الاجتماعي الأخرى هي الصور المضحكة. نروحوا نشوفوا البعض منها في هذا الفيديو. الآن ثاني ركن في برنامجنا Zapping Net. La première vidéo اللي حنشوفوها في Zapping Net هي لرجل أعمى كان في مكة المكرمة وهو يصلي، رجع بصره. بصري رجع تاني يا رب، بصري رجع تاني يا رب، أشكرك يا رب، أشكرك يا رب، بصري رجع تاني يا رب، بصري رجع تاني يا رب. الله يعطيك الجنة. الحمد لله، ألف مبروك يا حي، ألف مبروك. بصري رجع تاني يا رب، بصري رجع تاني يا رب. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أشكرك يا رب، الله أكبر، الله أكبر. لأني قلت بالصلاة يا رب، يا رب لك تمسني. يلا يلا يلا، لا تتجمعوا. يلا يا شيخ. La deuxième vidéo اللي راح نشوفوها هي لطفلة صينية من ذوي الاحتياجات الخاصة، ولكنها تقرأ القرآن بطريقة رائعة جدا. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحوض الأخضر والريحان. Deuxième vidéo اللي حنشوفوها في Zapping Net هي لرجل تم طرده من عمله، ردة فعله كانت غريبة جدا. Самолет как город ломает, губит. Все, пусть грузятся. Пусть грузитесь. Все, сейчас приедут. Что скажешь ты? Пиздец. Я в шоке, блядь. نروح الآن ثالث ركن في برنامجنا Insolite Net. Première vidéo اللي اخترتها لكم في Insolite Net هذا الاسبوع عجبتني بزاف وضحكتني، هي للممثل الكوميدي حرودي، روحوا شوفوها. شوان شكون؟ شوان وشكون؟ شوان تفضل تفضل. سوانا تفضل شوان. مرحبا مرحبا مرحبا. والله انا شوان. لا يا لا والله انا شوان. يا قلنا لا. انا ماشي الشواف. الشواف هو الله سبحانه. انا الفقيه. الفقيه. والله انا الفقيه. انا هو الشيخ القرشي. قرشي؟ واه. انا ما لقيتش سموك قرشي؟ يسموني القرشي على خاطر نعرف كل شيء. تعرف كل شيء؟ نعرف كل شيء. كنت عارف بلي جاي؟ كنت عارفك بلي كنت جاي. راك عارف بلي من بعد نروح؟ على بالي بلي من بعد غادي تروح. قرشي. واه. مسكين ما لقيت سماوك قرشي. يسموني القرشي. ما تعرفنيش واقيلا انت. ما تعرفنيش، انا يسموني القرشي على خاطر انا بكري كنت صياد. صياد؟ واه. ماهر، صياد الماهر. واه. صياد الماهر. احكي ما بك يا ولدي. انا خدام في شركة privée. ايوا. بصح كاع ما نخدمش غير مريح. ما تخلص ما والو. لا نخلص وكاع بصح مريح ما ندير والو، حرام. عمري ما شي واحد مريح ما يخدمش ويخلص. انا باغي نخدم ونخلص، باغي نتعب، باغي تماره، باغي travaux forcés، باغي الشقا، باغي نولي كيما كونتاك انت. سوا. صح. تما راك باغي تعرق عليهم. نعرق عليهم كاع ما نريحش، انا نخدم perpète direct. اوف يا ولدي. ما تخافش ما تخافش يا ولدي. نجي حداك. علاه راك خايف؟ ماني خايف. ما تخافش، اقعد راك غاية راك غاية يا ولدي، ما تخاف ما والو. نجم نجي من هنا؟ علاه؟ انا droitier. لا يا ولدي غير كيف كيف. يا ما يديروا لي والو. ما تخافش والله ما تخاف. حمالتي. يا جنون البحور. البحور البحور و les Andalouses. لا les Andalouses شنو بومو بلانش. يا ودي لا البحور. يا جنون الويدان. الويدان الويدان قالوا نشفوا. مازالوا مازالوا. حمالتي concentré concentré. يا جنون les piscines. Les piscines و l'aquarium. كتر كتر وكاين الماء كتر. يا جنون lavabo. Lavabo والمجاري. المجاري واعرين. مجاري واعرين. كوبين مجاري واعرين واعرين مجاري. باغي تباصينا؟ شنو كاينين دروك كاينين. كاينين. رمضان راه قريب دوك يروحوا. خف خف. حمالتي. يا جنون الحوت. والسردينة تاع مساكين. السردينة هي التالية. مساكين هما التوالى. حمالتي. يا جنون الروجي وال merlu. و crevette rose bonbon. لا crevette royale. Crevette royale و crevette royale. يا جنون l'espadon. L'espadon عاد كاع الحوت ما تغير حتى حوته. هادو كاع فاميلتك. La pêche ساكنتك. وما تزيدش تاكل الحوت. والو الحوت قادر كولو غير نتوما يا بوبويات. واه. جنون ال requin. ال requin والله ما نقعد غاير ال requin. ال requin واعر كاع ال requin. حنا ما سلكناش بولبويات باغي تزيدي تاهي ال requin تاهي واعر نتايا. ال requin لا كاع ال requin ال requin واعر. علاه ال requin؟ لا خلي غير بوبويات والفناهم. ال requin ينقيك direct numérique 104. ال requin غاية. صح لا كاع ال requin. صح اقعد. روحوا ما دير له والو. روحوا روح ساحفوا ساحفوا. روحوا ما دير له والو. ساحفوا. راه باغي يخدم. باغي نخدم. باغي يتعب. ما نريحش كاع. حمالتيكم. باغي الشقا. الشقا. واه. التعب. تمارة. ما نريحش. والو. والو. افي لا week-end لا والو. لا congé لا والو. افيام direct. شتا يدير؟ شا ندير؟ قال لك رفد شوية تراب. تراب. وقيس على ال patron تاعك في ظهره. ايا. من نهارك غادي تولي خدام. كاع ما نريحش. والو. حمادك سيد الشوام. بلا جميل. الله يسكنك جنة على جنة ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله يسكنك ملك الجنون. ان شاء الله. ان شاء الله تولي جن. ان شاء الله. ان شاء الله. قول ان شاء الله. ان شاء الله. تنسخط. ان شاء الله. صاير نروح. روح ودي. La deuxième vidéo اللي حنشوفوها في InsoliteNet اللي قام التقاطها شخص من ألاسكا، اللي يشوف على يمينه الليل وعلى يساره النهار. سبحانه هو الله الواحد القهار، خلق السماوات والأرض بالحق، يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى، ألا هو العزيز الغفار. بهذا مشاهدينا نلحق الختام عددنا تاك لهذا الاسبوع. ما تنساوش تواصلوا معايا في la page Facebook اذا عندكم اي اقتراحات او استفسارات او انتقادات. نتلاقاو الاسبوع القادم ان شاء الله. صحة فطوركم.